تعالوا نحضر سوا أطيب ناجتس بأسهل طريقة وبأطيب مكونات، وموجودة بكل بيت بكل سهولة. ما رح تحتاجوا بقى تعملوا أي مجهود لتشتروا ناجتس من برا يلي فيه دهون ومواد ما بنعرفها. رح نعمل سوا أطيب ناجتس وصحي كمان، مشوي بالفرن وبدون أي دهون. أول خطوة، عندي هون نص كيلو من صدور الدجاج، قطعتن بشكل عشوائي وقطعة كبيرة ما بيأثر. رح نتبلن. عندي هون شوية توابل، عندي هون ملح، توم بودرة، بصل بودرة، عندي كمان بابريكا ورشة سكر ورشة فلفل أسود ورشة بيكنج صودا. رح حطن كلياتن على الدجاج. اذا في شي نوع من هالتوابل ما بتحبوها او في اشياء بتحبوا تزيدوها اكيد ما في مشكلة، فيكن حتى تزيدوا حر، بهار حد يعني، او حتى بهار ابيض ما في مشكلة. كمان رح ازيد عليها خل ابيض حوالي معلقة كبيرة، واكيد كل المقادير رح تلاقوها مكتوبة تحت الفيديو بصندوق الوصف. حبيت كمان نكهها بشوية خردل، كمان اذا ما بتحبوه انا حطيت كمية كتير بسيطة لمجرد النكهة. كمان اذا بتحبوا تحطوا بودرة مكعبات ماجي كمان ما في مشكلة. واخر شي عندي هون نشا ذرة، رح حطن فوق الدجاج ورح حركن بايدي، ما في مشكلة ما تعتلوا هام. رح نحركن كتير منيح لحتى ياخدوا بعض، كل البهارات تصير بالدجاج بهيدا الشكل مثل ما شايفين. طبعا النشا الذرة هو رح يمسك لي الدجاج بس نطحنه، لانه رح نعمله بيشبه العجينة لحتى نقدر نشكله مثل ما بدنا. شايفين كيف صار عنا ناشف هيك، وصار مثل كأنه مجبل على بعض. نحن هيك بدنا اياه. وانا اليوم حبيت اقدم لكم وصفة الناجتس بدون اضافات دهون او حتى بطاطا مسلوقة. يعني حبيت اقدم لكم اياها ناجتس وبنفس الوقت صحية. نعرف الناجتس قد ايه فيها دهون وما بنحبذ نطعميها لاولادنا، بس هيدا النوع من الناجتس كتير رح تحبوا تعملوها وطريقتها صحية وكتير طيبة. هلا هيدا الدجاج صار عنا جاهز. هلا هيدا الدجاج رح اطحنه بالمكنة، ومن بعدها منشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا. من بعد ما فرمنا الدجاج وصار عنا بهيدا الشكل، هلا بدنا نعملهم الشكل يلي نحنا منحبه. بس حطيت قدامي هون كاسة فيها شوية مي، لأن الأفضل إنه نبل إيدنا بالمي بهيدا الشكل عشان الدجاج المفروم ما يعذبنا. رح اخد كمية من الدجاج، طبعا الشكل انتو بتتحكموا فيه والسماكة، ويعني ما في شي معين هلا حسب ما انتو بتحبوا. حتى فيكن تمدوها وتعملوها تقطعوها بالقطاعات على شكل نجوم او على شكل مثلث، يعني للولاد الصغار كمان ما في اي مشكلة. هيك بكون حضرنا اول قطعة ناجتس بهيدا الشكل. طبعا كل ما حتسمكوها كل ما حيكون بدا وقت اكتر بالفرن. انا حبيت سويها بهيدا الشكل. رح احطها على جنب على ورقة زبدة، ورح كفي كل الباقي. بس قبل رح بل ايدي بشوية مي بهيدا الشكل، ورح اخد كمان رح اعملها بالشكل يلي بدي اياه. هيدي الوصفة بنصحكم كتير تجربوها لأولادكم، لأنه بعرف الأولاد كتير بحبوا الناجتس. فهيدي صحية وعارفين شو حاطين بقلبها بالنهاية، ما فيها أبدا مواد مضرة ولا حتى دهون أبدا. رح خلص كل هالناجتس بنفس الشكل، ومن بعدها بنشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا.
ومن بعد ما خلصنا كل قطع الناجتس بنفس الشكل طلعوا معنا هيك. هلا هول رح حطهم يعني تقريبا شي 20 دقيقة بالفريزر او حتى نص ساعة، او اذا ما حابين تعملون هلا فيكن تحطون لتاني يوم بالفريزر، وبعدين رح نشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا. هلا لنغلف الناجتس بطبقة مقرمشة، عندي هون بيضة وحدة رح اخفقها شوي صغيرة، وراح اضيف عليها رشة صغيرة من القرفة بس كرمال زنخة البيض، بس بهيدا الشكل. وراح انركها منيح وراح خليها على جنب. كمان عندي هون شوية كورن فليكس مطحون بدون سكر اكيد، راح احطهم باي علبة، وراح اضيف فوقها كمان عندي هون كعك مطحون كمان راح ضيفهم، بس اكيد راح ضيف كمية يعني بتوازي الكورن فليكس مشان طعمة الاتنين تكون مبينة. واخر شي عندي هون شوية توابل، عندي هون شوية ملح، عندي توم بودرة، وعندي بابريكا، وعندي شوية اوريجانو تعطيهم نكهة كمان طيبة. واذا حبيتوا تجيبوا من الكعك المطحون يلي بيجي مبهر خالص كمان ما في مشكلة ابدا. هلا هيدول المكونين صاروا عنا جاهزين بهيدا الشكل. هلا رح نطلع الناجتس يلي حضرناهم من الفريزر لنشوف كيف رح نكفي. هلا من بعد ما طلعنا هالناجتس من الفريزر عندي هون جمدوا معنا مثل ما شايفين صاروا عنا جامدين. رح غطسها اول شي بالبيض بهيدا الشكل، ورح ارجع غطسها بالكعك المطحون والكورن فليكس، ورح احط لها طبقة منيحة واكبسها لحتى تكدس عليها هالطبقة، لانه هيدي هي اللي رح تعطينا القرمشة. بحب شي لهون انه ما رح نقليهم، يعني بدنا نعمل لهم طبقة كراست كتير منيحة لحتى نشويهم وتطلع معنا تشبه المقلية تمام. شايفين صارت عنا بهيدا الشكل. رح حطها على جنب ورح كفي بقية الناجتس كلياتهم بنفس الطريقة. من بعد ما خلصنا كل الناجتس غطسناهم بالبيض والكورن فليكس والكعك صاروا عنا جاهزين بهيدا الشكل. فيكن اذا ما بتحبوا الزيت تشوون مثل ما هن هيك، انا حبيت ادهنهم بشوية زيت، او اذا عندكم السبراي الخصوصي تبع الاكل اللي برشوا عليه زيت للمخبوزات كمان فيكن ترشوا منه. انا مجرد هيك نقطة صغيرة من الزيت على الوجه تعطيها قرمشة بعد اكتر واكتر. رح ادهنهم على الوجه وعلى القفا بهيدا الشكل. مثل ما عم بقولكن هيدا الشي اختياري، فيكن تستغنوا عنها هيدي الخطوة ما في مشكلة. هلا دهناهن على الوجه وعلى القفا بس دهنة خفيفة بهيدا الشكل. هلا رح احطهم بفرن حامي لمدة حوالي من 20 ل 25 دقيقة، يعني حتى لو نص ساعة ما مشكلة، لحد ما نشوف لونهم اتغير، ما بدهم اكتر من نص ساعة. ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمهم سوا. بعد حوالي 20 ل 25 دقيقة بالفرن طلعوا وصاروا عنا بهيدا الشكل. ما بخبركن الريحة قديه طالعة بتشهي، سخنين كتير، بس حبيت ارجيكن كيف طالعة بتقرمش وبتشهي من جوا. بتمنى اذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، وكمان اذا عندكم اي تعليق كتير بهمني اعرفه بكومنت، وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.